مع قناة مهمتي العزيزة. تعرف على الوصفة اللي وصى عليها الرسول صلى الله عليه وسلم لحماية الجسم من الأمراض، من بينها البرد، الكحة، الرشح والسعال، تقوية المناعة وهشاشة العظام، ونافعة حتى بالنسبة للناس اللي عندهم القولون العصبي، وتتنفع بكثرة الناس اللي عندهم مشكل ديال فقر الدم، الأنيميا والنقص ديال الحديد. أجيو نتعرفوا على الوصفة ديالنا اللي كتوجد في 10 دقائق بالطريقة الصحيحة ديالها، وأكيد باستعمال مكونات طبيعية 100%، كتحمي الجسم ديالنا من السرطانات، وكنتمنى لكم فرجة ممتعة. نبداو على بركة الله. وأول مكون غادي نحتاجو هنايا هو البصل. على فكرة بالنسبة لهاد الوصفة ممكن نستعملوها للفطور صيف وشتوى، وكذلك أيامات رمضان. وبالمناسبة كنقول لكم شهر رجب مبارك، وسيدنا رمضان بدا كيطل علينا، نحاولوا اننا نبداو نوجدوا ليه ونحضروا ليه من دابا. هاد الوصفه كتصلح حتى للعشاء بالنسبه للناس اللي كيعياو، ميم با 5 مينوت كتكون واجده. غادي ناخدها ونقطعها طريفات بهذا الشكل او دي مورسو اللي كيكونوا كبار. ما تنسوش انها كتحيد لينا البلغم والالتهابات الرئويه، وكتعالج الالم اللي كيكونوا في العظام والتهابات المفاصل، من بينها المشكل اللي كيكون عند بزاف الناس المناعه اللي كتكون نازله اولا طايحه. الثوم اكيد بالنسبه للناس اللي كيتابعوني عارفيني بانه من بين المكونات اللي عزيزه عليا بزاف، سواء في السلطات، سواء في الطبخ ديالي، وسواء في الوصفات الطبيعيه، نظرا للفوائد ديالو الكثيره، وكيتعتبر احسن اونتيبيوتيك طبيعي او مضاد حيوي طبيعي ممكن انكم تستعملوه وتعتمدوه ليكم والوليدات ديالكم خلال فصل البرد والشتاء. انا كنكتر شويه، غادي نحتاج هنا 4 ديال الفصوص كيف كتشوفوا معايا. نقطع طريفات كبارين او الراد. هادي الوالده كانت كطيبها لينا مع الفجر، ملي كتفيق تصلي ضروري، كانت من بين الاشياء اللي ضروريه في المائده ديالنا، وكانت كتعجبها بزاف. نوضع كلشي في طنجره، ونضيف شويه ديال الماء، ونبدا في اضافه المكونات الاخرى اللي من بينها هنا كيف كتشوفوا البلبوله ديال الشعير. ممكن انكم تضيفوا ديال الذره في حاله الا كان عندكم مشكل ديال لانيميا وفقر الدم ونقص الهيموغلوبين. اكيد هنا غنضيفوا عليها مكونات اخرى اللي غتعطيها مذاق ألذ واروع. تقريبا انا هنايا خديت اطرو ونص ديال الماء، انني غادي ندير ديال يومين، وشهرزاد كتحماق عليها ضحك حدايا. عودوا وليداتكم على اكل الاشياء اللي هي طبيعيه وصحيه. معلقه كبيره ديال الزعتر ماشي الزعتر، باش تعطينا فيه هذاك المذاق الجديد واللي تلقاوه بزاف عند الناس ديال الشلوح. شويه ديال الملحه، الزنجبيل او سكينجبير البرد هذا، وكنعانيو من تخثرات في الدم والجلطات الدمويه، لهذا نحاول اننا نعتمدوه شويه بكثره، لانه تدور لنا الدوره الدمويه بشكل صحيح، وكيحيد الكوليسترول والدهون الثلاثيه، ونافع بكثره لعلاج الامراض التنفسيه والصدريه. الكركم او الخرقوم الغني بالكركمين
اللي تيخلص بمرة من الالتهابات. وتيبقى عندكم هنايا الاختيار، انا درت معلقة كبيرة، ممكن انكم تنقصوا منها، القليل من الابزار. وغادي نبدا في خلط المكونات. ما نساوش زيت الزيتون، انا غادي نقص شويه هنايا البصار لان يباين ليا غايدو ما جابت. ممكن انكم تضيفوا القليل من الكمون اللي تيكون حبوب، لكن انا شخصيا حتى هو زوين وغني بالحديد بالنسبه اللي عندهم الانيمي. انا هنا ما ضفتوش. نبداو بخلط المكونات ونحاول انها ما نخليهاش تكركب ليا بالمره او لا تكالل، يعني نحاول انني ندير حتى الضراب اليدوي باش هكا تفك فيها هذوك الحبيبات. فوالا كيف شفتوا معايا. ومن بعد غادي ندوز للمرحله المواليه. غادي ناخد هنايا بعض المكونات اللي كتصلح لينا بكثره لفقر الدم، واللي من بينها العدس اللي ممكن اننا نستعمله بعده طرق. وعلى فكره الناس اللي كيعانيو من فقر الدم ياخدوه ويحمر وينقيوه ويحمروه غير شويه، ومن بعد يطحنوه، ونبداو نديرو معلقه كبيره في كاس ديال الياغورت الطبيعي، اولا في كاس ديال الحليب اللي كيكون فايض، كنخلطوه مزيان وتنشربوه على الريق. هذه كوصفه الناس اللي عندهم لانيميا وفقر الدم. الله يشافيكم يا رب. وما تنساوش انه تعطينا شحوب في البشره، اصفرار، وكيعطينا تساقط الشعر وتساقط الاظافر، وتينفع بكثره بالنسبه للناس اللي عندهم مشكل ديال الهيموغلوبين الناقصين والكريات الحمراء. هنا كيف شفتوا معايا ضفت مكونات اخرى اللي من بينها التفاء او ما يسمى بحب برشاد، اللي من بين الضروريات في الحسوه ديالنا، او التلبينه، او كيف ما تنقولوا الحساء بالشعير، من اروع والذ ما يكون. ممكن انكم تضيفوا كذلك الدقيق ديال الذره ديالو نص نص، وضفت كذلك القليل من السانوج. وما نساوش الحلبه، الحلبه اللي ضروريه غنيه بالحديد ومزيانه بالنسبه للسيدات اللي تعانيو من مشكل ديال الخلل الهرموني، وتتنفع بكثره في حمايتهم من مجموعه ديال الامراض. وحتى بالنسبه للرجال اللي بداو كيتقدموا في السن راه كتسخن لكم الجسم ديالكم. هنا غادي نخلط، انا درتها ثقيله باش نقسمها على يومين، ونضيف الحليب على الكميه اللي بغيت، بالصحه والراحه والى اللقاء.